If a typical animal cell with an intracellular fluid containing 0.9% solute is placed in distilled water. كلمة distilled هنا ناقصة، يبقى السيل ويل. هو الديستلد ووتر لو السيل اتحطت في ديستلد ووتر، الديستلد ووتر دي بالنسبة للسيل بتبقى هايبرتونيك ولا هايبوتونيك سوليوشن؟ هايبرتونيك. لا هايبو. ديستلد ووتر، الديستلد ووتر دي بتبقى without salts. ايوه صح صح. تبقى هايبوتونيك سوليوشن. طيب الهايبوتونيك سوليوشن دي السيل put في هايبوتونيك سوليوشن، الووتر موف from where to where؟ الووتر هتتنقل منين لفين؟ من السولوشن للسيل. من اللو للهاي، والسوليوشن بيبقى هو اللو. يبقى السيل هيحصل لها ايه؟ اي سويل اند لايسس. سويل اند بروست. برافو عليك. طيب which of the following organelles is found in both eukaryotic and prokaryotic cells? الريبوزومز. Which of the following organelles found in both prokaryotes and eukaryotes? Of course ribosomes. طيب communication across plant cell walls occurs by means of plasmodesmata. plasmodesmata اللي هي الفاين tubes between adjacent plant cells. طيب include the infectious agent that دي اللي ما عرفتيهاش صح؟ انا اللي ما عرفتش غير تاني واحده بس تقريبا، باقي ما عرفتهمش. هنشوف. include the infectious agent that cause influenza. Of course you must know that in influenza caused by a virus. يبقى include the infectious agent that cause influenza يبقى ايه؟ virus. Number 2 include the infectious agent that cause malaria. فيها الانفكتس agent اللي بيسبب لي الملاريا. الملاريا caused by protozoa. C. البروتوزوا دي primitive creatures, primitive living organisms، كائنات حية دقيقة هي اللي بتسبب الملاريا. يبقى include the infectious agent that cause malaria دي اسمها البروتوزوا اللي cause malaria. طب include the organism from which penicillin was extracted. عارفة البنسلين؟ عارفة البنسلين يا روان؟ تقريبا يعني. البنسلين ده انتي بايوتيك، كانوا زمان بيستخدموه بس هو له باد سايد افكتس، ودلوقتي ما عادش حد كتير بيستخدم البنسلين از انتي بايوتيك. البنسلين ده اكستراكتد من الفنجاي. البنسلين ده اكستراكتد منين؟ فنجاي. يبقى include the infectious agent which from which penicillin was extracted ده الفنجاي على طول. طيب include the organism that fix nitrogen in roots of leguminous plants. الاورجانيزم اللي بيعمل فيكسنج للنيتروجين في جذور البقوليات، في جذور الروجمز. مين الاورجانيزم اللي بيثبت النيتروجين او ابزورب نيتروجين في روتس اوف لوجمز؟ بص يا ستي، اول ما اشوف نيتروجين اختار بكتيريا على طول، لان هي اللي ابزورب نيتروجين من السويل وتشينج ات انتو نيتريتس اند جيف ات تو ذا بلانت. يبقى اول ما اشوف نيتروجين اروح اختار ايه؟ بكتيريا على طول. وانا مغمض اي موضوع فيه نيتروجين وفيه تشويسز فيها بكتيريا بختار البكتيريا على طول. طيب سيانوبكتيريا اللي هي البلو جرين الجي ليك which of the following؟ الميتوكوندريا. Yes, very good. Mitochondria. Yes. طب ليه ما قلتش ليه كلوروفيل؟ لان هي بتعمل فوتوسينثيس. لان البكتيريا عندها كلوروفيل but not in chloroplast. يعني هي ما عندهاش الكلوروبلاست اورجانيل نفسه، هي عندها الداي الكلوروفيل داي لكن ما عندهاش كلوروبلاست. فاهمه الفرق بين الكلوروفيل والكلوروبلاست ولا مش عارفه؟ هو الكلوروفيل هي الداي بس مش كده؟ مش الداي، لكن الكلوروبلاست هو الاورجانيل نفسه. الاورجانيل in which photosynthesis occurs. فهي ما عندهاش الكلوروبلاست لكن عندها كلوروفيل داي لان هي ميكس في some bacteria mix photosynthesis. Understand? Yes. Okay. The exchange of oxygen and carbon dioxide between blood and air
in the lungs occur through the process of diffusion. yes. انت عارفه ان الجاز اكسشينج بيتم بالديفيوجن اللي هو الباسيف ترانسبورت. simple. Yes. Prokaryotes and eukaryotes are both characterized by each of the following except يعني دول الكومن كاركترز بين البروكاريوتس and eukaryotes ما عدا حاجه واحده. ايه هي؟ الميتوكوندريا. الميتوكوندريا في اليوكاريوتس لكن not in prokaryotes. يعني هي مش not common between prokaryotes and eukaryotes. Very good. Which of the following doesn't contain a membrane as part of its structure? الكروموسوم. Chromosome. السؤال ده الريبوزومز of the cell are primary importance for هو معروف ان الريبوزومز في السيل for making protein. الريبوزومز عشان عملية الترانسليشن في البروتين معروفة دي أروان. translation. عملية ترانسليشن في البروتينز وهناخدها في الهيريديتي in details. بس you must know that in the ribosomes necessary for certain process in making proteins called the translation process. فالريبوزومز مهمة جدا في translation process. Understand? yes. طيب which of the following statement is true for blood cells that has been added to a flask of saturated sodium chloride solution? C. طيب ليه؟ C. هو ال NaCl عنده high concentration فهو hyper. Yes, very good. والسيل هي اللو فالووتر هتطلع من السيل للسولوشن. برافو عليكي. بس سيل واللوز ووتر. طيب انا عندي اكسترا نوليدج. انا عندي دلوقتي جوه السيل ووتر في السيتوبلازم ووتر في الفاكيول. انهي ووتر اللي هيخرج من السيل؟ الووتر اللي في السيتوبلازم ولا الووتر اللي في الفاكيول؟ الفاكيول. طبعا لان الووتر اللي في السيتوبلازم السيل ما تقدرش تطلعه بتطلع الووتر اللي في الفاكيول. Which of the following organelles in human sperm provide the energy needed by the sperm? B. الميتوكوندريا دي بيحصل فيها الفود بيرنينج وهي source of energy for any cell مش في السبرم سيل بس في any cell هي source of energy. برافو عليك. الميتوكوندريا. Which of the following is correct about the phospholipid shown above? ايه اللي صح عن الفوسفوليبيد دي؟ أنا دي ما عرفتهاش. اقول لك انا بقى يا حبيبي. لحظة واحدة كده. بصي يا ستي. انا عندي السيل ممبرين مش عباره عن باي لاير من الهيدن ديتيلز. يس. مش كده؟ دي بقى الهيد وديت الايه؟ التيل. يعني بارتيشن 1 هي الهيد وبارتيشن 2 هي الايه؟ التيل. بارتيشن 1 الهيد وبارتيشن 2 التيل. Understand? Yes. Partition 1 ادي partition 1 وادي partition 2. Which of the following is correct about the phospholipid shown above؟ مش انت عارفه ان دايما وانا قلت لك I told you ان التيلز بتبقى في الميدل والهيدز بتبقى outside؟ Yes. التيلز في النص والهيدز to the outside. يبقى هي فعلا B. Only part 2 اللي هو الهيد قصدي اللي هو التيل would be found in the middle of the lipid bilayer. ان partition 2 اللي هو التيل found at the middle of the bilayer عندي قدامي دي. مش فاهمه؟ انا بس ما كنتش فاهمه حكايه اللي هي التقسيمه ان هي دي الهيد مفيش مشكله بس دلوقتي understand؟ يس تمام. جميل.
A PT protein produced in the bacterium Bacillus kills the corn earthworm that transfer to corn. البي تي بروتين في نوع من البكتيريا اسمها بكتيريم باسيلس، دي فيها بروتين اسمه بي تي بروتين. لو الارث انا خلاص يعني في certain بكتيريا اسمها بكتيريم باسيلس فيها بروتين اسمه بي تي بروتين. understand لحد دلوقتي؟ تمام. لقوا ان البروتين ده kills the earthworm that feed on corn. يعني انا لما ابقى بزرع كورن كده وتيجي الارث وورم تاكل لي الكورن كله، تاكل لي المحصول بتاع الكورن بتاعي الكراب. طب ما انا عايزه get rid of this earthworm، صح؟ يس. هم لقوا ان البي تي بروتين اللي في البكتيريم باسيلس ده كل ذا كورن ايرث وورم، بيقتل الايرث وورم اللي بتاكل الكورن. طب ما جميل قوي. طب ما احنا نحط بقى ايه بكتيريم باسيلس دي على الكورن عشان تيجي الايرث وورم تاكل، صح؟ عشان لو الايرث وورم كانت تموت. بس احنا هنحط بكتيريا على الكورن كروب، ده تبقى خيبه يعني. ما ينفعش احط بكتيريا على الكورن كروب. قال لك ايه بقى؟ بعمل ايه؟ بجيب البي تي جين بلاتفورم البي تي بروتين وبعمل له انجكشن في الكورن. بعمل له انجكشن فين؟ في الكورن. في الكورن. هو نون هارمفول فور هيومنز، يعني هو مش ضار للهيومنز. تيجي بقى الارث وورم تاكل الكورن اللي فيه البي تي جين اللي هو عمل بقى بي تي بروتين بعد كده it will be killed طبعا. understand؟ يس. اقولها تاني، انا عندي بي تي بروتين في نوع من البكتيريا اسمه بكتيريم باسيلس kill the earthworm that feed on the corn. طب I want to get rid of this earthworm, I will inject the corn with BT gene extracted from bacteria. والبي تي جين طبعا هو اللي بيدي الاوردر ان for the synthesis of PT protein، صح؟ يس. طيب جميل. فبيقول لك ايه بقى؟ Which of the following would be the expected to occur when the corn earthworm eat the corn؟ ايه اللي هيحصل لو الكورن earthworm اكلت الكورن اللي فيه بقى البي تي جين ده؟ هيحصل ايه؟ one only. Yes. طبعا earthworm will be killed. The corn earthworm that eat the PT corn would be killed. Which of the following cellular organelles is least likely to be visible with light microscope؟ ribosome. Which of the following is a بس قولي بقى بالنمبر B C كده يعني. Which ماشي. of the following is the function of the cell plasma membrane؟ D. prevent the diffusion of protein hormones into the cell، ودي المين function of ايه؟ of plasma membrane. A bag made of flexible semi-permeable membrane is filled with glucose. الباج ده اهي filled with glucose وستارش solution، يعني solution فيه جلوكوز and starch، بحيث ان هو 10% جلوكوز و5% starch، اللي هو الباج اللي هي immersed in the beaker دي. طيب الباج دي لازم تعرف ان هي بيرمبل للووتر والجلوكوز لكن not permeable to starch، يعني هي بتعدي الووتر والجلوكوز لكن ما تعديش الستارش. The bag is suspended in a beaker containing 10% glucose solution، يعني الباج فيها solution فيه 10% جلوكوز و5% starch، اتحطت في بيكر فيه 10% جلوكوز. اتحطت في بيكر فيه ايه؟ 10% glucose. In 10 minutes the bag can be expected to. ايه اللي هيحصل للباج بقى؟ ايه؟ ليه بقى؟ هي هتعمل absorption للجلوكوز. تعمل absorption للجلوكوز؟ لا، الووتر موفز من اللو للهاي، وانا عندي البيكر هو اللو والباج هي الهاي، فالووتر هينتر ذا باج.
فالباقي هيحصل لها ايه؟ swelling. understand؟ Yes. طيب humans don't obtain any energy from eating cellulose. الهيومنز اهي الهيومنز don't obtain eating energy هي obtaining any energy from eating cellulose. Why؟ C. the required enzyme necessary to hydrolyze cellulose is lake. الانزيم اللي مهم عشان hydrolyzing cellulose leaking مش موجود. Golgi apparatus function in which of the following processes? A. Yes, package and distribution. Very good. Organelles found in plant cell but not in animal cell. D. Yes, plastids. Organelles found in both prokaryotes and eukaryotes. E. Organelles found in animal cells but not in plant cells. A. Yes, centrioles and centrosomes. أول ما أشوف الصورة دي صورة الجيل electrophoresis. ديت way of separating a mixture of ايه of proteins. Mixture sorry of DNA mixtures. يبقى الدياجرام above showed the result obtained by using which of the following techniques. أول ما أشوف الصورة ديت الجيل electrophoresis. دي بيعملوا إيه بقى؟ دول بيجيبوا DNA وبيحطوه في جيل ماتريكس. الجيل ده لازم يكون conduct electricity وبيخلوا DNA moves بيمرروا electric energy فيه electromagnetic field يعني فيه فبيخلوا DNA moves with a certain speed. understand؟ فبيحصل له separation. بيحصل له ايه؟ separation. لا دي لسه ما أخدناهاش. Which of the following cellular structures can be used for locomotion? Any structures من دي used for locomotion? D. cellular flagella. صح. Eukaryotic cells for both plants and animals possess which of the following basic structure? D. كلهم فيهم Golgi apparatus وميتوكوندريا. صح برافو عليك. The plant cells are placed in a salt water solution. The volume of the cytoplasm decreases. Which of the following is the best explanation for this observation? C. in the water, especially in the vacuole, leaves the cell. As I told you, الcell can't lose water from its cytoplasm. لكن اللي تقدر تعمله إن هي lose water from its vacuole. Which of the following best represents the way in which phospholipid molecule form cell membrane? C. اللي هي الهيدز outside والtails to inside. Bacterial, fungal, and algal and plant cells have fixed shapes because they have B. Cell wall. Yes. Which of the following structure is common to all cells? A. البلازما membrane. طب what are the common structure for all cells? كلهم؟ اه الرايبوزومز والDNA والبلازما membrane. Very good. Which of the following organisms? مثل الانيمالز الوحيدة اللي مش عندها السيل وول صح؟ الانيمال بس. اه تمام. Animal cell the only cell that lacks a cell wall.
which of the following organisms lake a nucleus؟ السيانوبكتيريا ايه؟ طيب sap extracted from diseased tomato plant. sap أخدتها من diseased tomato plant passed through an ultrafine filter. يعني أنا جبت طماطم مريضة وعملت منها جوس وحطيتها في ultrafine filter. حطيتها في إيه؟ ultrafine filter. لقينا إن هي بعد ما حطيتها في الالترافاين فلتر خدتها وعملت لها انجكشن في هيلثي توميتو. يعني انا بعد ما حطيتها في الترافاين فلتر مررتها في الترافاين فلتر، انا كنت متخيل انها لما تعدي في الالترافاين فلتر الديزيز كوزنج ايجنت will be filtered. يعني الديزيز كوزنج ايجنت هيطلع على الفلتر والساب بتاعي هيبقى نظيف ما فيهوش الديزيز كوزنج ايجنت. مش فاهمه؟ لا تمام فاهمه. خلاص انا جبت الطماطم مريضه وعملت منها جوس واخدتها مررتها في الترا فاين فلتر. يعني فلتر رفيع جدا او صغير جدا بحيث ان هو يعمل هولدنج للايه؟ للديزيز كوزنج ايجنت للميكروب. يعني اخدتها وعملت لها انجكشن في هيلثي توميتو، لقيتها كونفيرت ات انتو ديزيزد وان. يعني الهيلثي توميتو بعد ما عملت لها انجكشن بالجوس بقت ديزيزد. ده معناه ان الميكروب لسه في الجوس ولا حصل له فلتريشن؟ لا كان لسه موجود. برافو عليك. يبقى الديزيز كوزنج ايجنت ده اللي في الساب بيبقى ايه؟ بروتوزون ولا فيروس ولا فانجس ولا بلو جرين الجي ولا بكتيريوم؟ انا مش عارفاها. فيروس، لان الفيروس very small. الفيروس هو اللي ايه؟ very small وما يقدر الفاين فلتر ما يقدرش يعمل له فلتريشن. لو كان اي ميكروب تاني كان حصل له ايه؟ فلتريشن. بكتيريوم او حاجه بيبقى bigger in size than virus، لكن الفيروس معروف ان هو very small وcan't be filtered through the ultrafine filter. Understand? Okay. Yes. Yes. Which of the following functions directly in cell locomotion? الميكروتوبيول C. Yes. In the fluid mosaic model of the plasma membrane, which of the following is true of the hydrophobic tails of the phospholipids? They are found in the middle. The cells of individuals with Tay-Sachs disease disorder are unable to code for the enzyme that break down lipid molecules in the membrane of nerve cell. Which cell organelles are probably unable to function properly. أنهي organelle اللي unable to function properly هنا؟ B. اللايزوزومز. أي مشكلة في الدايجيشن بتبقى اللايزوزومز.